ناداها الله عز وجل لجميع الناس، للكافر والمسلم، للذكر والأنثى، للكبير والصغير، للغني والفقير. يقول ربي سبحانه وتعالى: يا أيها الناس، يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. هذا نداء من الله سبحانه وتعالى أن نعبد الله جل وعلا وحده دون سواه. الله جل في علاه أحبابي ما أوجدنا في هذه الدنيا إلا لغاية عظيمة. يقول ربي سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.